من أشهر السنة بهذا الكم من الاعتداءات، وباقي ما ينذر بتزايد وتنامي وخطورة للواقع المعيشي للمواطنين في هذه المحافظة. يعطيك العافية. أسعد الله صباحك أخي محمد، أنت وجميع المشاهدين. طبعا يعني ليس أكبر الاعتداءات ما يحدث من اقتحامات والاعتداءات على المزارعين، ولكن يعني منذ اليوم الأول بداية العدوان على قطاع غزة تم تحويل محافظة سلفيت بشكل كامل إلى سجن كبير، حيث وضعت السواتر الترابية على مداخل القرى، وضعت البوابات الحديدية على مداخل البلدات والقرى ومركز المحافظة في مدينة سلفيت. هذا أولا. وتعرف التداعيات التي ممكن أن تحدث من جراء هذا الإغلاق وصعوبة التنقل بين للمزارعين ونقل البضائع، ويعني تداول البضائع بين القرى المحافظة وبين المحافظات الأخرى، عدا عن الاعتداءات اليومية من قبل المستوطنين. على مستوى الضفة تم إقرار العديد من البؤر الاستيطانية، تم تنفيذ بعض البؤر على أرض الواقع خلال فترة الحرب، خلال هذا العدوان على الشعب الفلسطيني، ولا تقل خطورة ما يحدث في الضفة الغربية عما يحدث في غزة. عشرات الاعتداءات للمستوطنين، شق طرق جديدة على حساب الأراضي الفلسطينية وتجريف للأراضي الفلسطينية الموجودة في محافظة سلفيت، حيث تم شق طريق من أراضي مزارعين مدينة سلفيت باتجاه قرية فرخة، وتم إقامة بؤرة استيطانية جديدة، عدا عن أنه هذا الطريق تمر بالقرب من أهم مصدر مائي يزود مدينة سلفيت بالمياه. طبعا هناك اعتداءات يومية، المنطقة أصبحت يعني شبه مستحيل أن يصل إليها المزارعين. ولا أنسى ذكر ما يحدث خلف الجدار. هناك عشرات الآلاف من الدنومات هي حبيسة الجدار، ولم نتمكن في هذا العام من الوصول إلى حقول الزيتون. طبعا أكثر من 1500 يعني تنكة زيت حرم مزارعي سلفيت من قطافها. المنطقة الأخرى التي يعني وضعوا فيها بؤرة استيطانية جديدة وهي منطقة الراس، هناك آلاف الدنومات، حوالي 8000 دنم، يمنع المزارعين من الوصول إليها، ومن يقترب من هذه المنطقة يتم إطلاق النار عليه، يتم الاعتداء عليه بطريقة وحشية من قبل المستوطنين. عدا أخي محمد عن الاستفزازات الليلية التي تحدث من قبل جيش الاحتلال، هناك استفزازات يعني غير مفهوم، تم هناك بعض الاعتقالات، ولكن هناك الكثير من الاقتحامات التي لا نفهم ماذا يفعل جيش الاحتلال. يدخل يطلق الرصاص، يطلق قنابل الغاز والقنابل الصوتية على حتى في داخل أحد البيوت قبل عدة أيام تم إطلاق قنابل غاز على أطفال صغار وعائلة كانت تنام. يعني تم إطلاق قنابل الغاز في داخل المنازل في هذا الحي. اقتحامات مستمرة، إغلاق مستمر، يعني لا يمكن أن تنظم وقتك لأي شيء في هذه المحافظة أو أن تلتزم في أي موعد أو أي فعالية، نظرا لأنه يعني تخضع هذه البوابات وهذه الإغلاقات لمزاج المستوطنين. لا نعرف متى يفتح مدخل سلفيت ومتى يغلق. إذا شاء أحد المستوطنين إغلاق هذا المدخل يتم إغلاقه، وإذا شاء يتم فتحه. يعني فيما يتعلق بإغلاقات المداخل، هناك 4 مداخل في محافظة سلفيت، ومن ضمنها المدخل الشرقي لمدينة سلفيت مغلق منذ حوالي 3 أشهر. تداعيات هذه الإغلاقات اليوم أصبحت، يعني كان لنا جولة صباحا في المنطقة الغربية من محافظة سلفيت، شاهدنا إغلاقات الطرق بالسواتر الترابية، الحواجز العسكرية التي يقوم الاحتلال بالتنكيل بالمواطنين من خلالها منع المركبات من المرور. يعني هناك استفزازات كبيرة. مفارق الطرق أصبحت ثكنات عسكرية فعليا لجنود الاحتلال، يتربصون لكل مواطن يمر من هذه المفارق ليقوموا بالاعتداء عليه. طبعا أخي محمد، يعني الاعتداءات كما أسلفت اعتداءات مستمرة ومتواصلة، والبلديات والمجالس القروية في هذه المحافظة يعني تواجه تحدي كبير وكبير جدا. البلديات هناك العديد من المشاريع الخاصة بالمجالس والهيئات المحلية
في هذه المحافظة تقع في مناطق سي، يتم منعنا من استكمال هذه المشاريع، عدا عن الوضع الاقتصادي الصعب للهيئات المحلية، العلاقة التي تشوشت مع المانحين، مع كثير من المانحين في ظل هذه الحرب. طبعا هناك وقف يعني شبه كامل للمساعدات. البلديات والهيئات المحلية حاليا تعمل بإمكانياتها الذاتية في كثير من المشاريع، حتى في أعمال الصيانة، في مواجهة حالة الطوارئ والمنخفض مدته استمرت تقريبا 10 أيام. مؤخرا الهيئات المحلية تعمل بإمكانياتها الذاتية وبإمكانياتها المتواضعة نوعا ما. يعني لكن هذه الهيئات، الشعب الفلسطيني ونحن كهيئات محلية مصرين على الاستمرار في خدمة الناس، مصرين على القيام بدورنا في إعمار البلد، وسنستمر بإذن الله. يعني فيما يتعلق بحجم الاعتداءات أستاذ عبد الكريم، يعني 300 اعتداء طالت كافة مناحي الحياة، وطبعا الهيئات المحلية جزء من مكونات هذا المجتمع، وهي متضرر أيضا بما يقوم به الاحتلال من عدوان، خاصة ونحن نتحدث عن مصادرة بعض الآليات للمجالس المحلية، ملاحقة المشاريع كما ذكرت. هذه الأمور وهذه الاعتداءات تقوض من حجم ما تقوم به الهيئات من مساعدة ومؤازرة ومساندة للمواطن والمزارع في أرضه، ونحن نتحدث عن هيئات محلية بإمكانيات متواضعة فعليا. نعم صحيح. أخي محمد، يعني أكثر المشاكل تعقيدا على مستوى الضفة الغربية تواجه كل الهيئات المحلية هي معضلة النفايات. على سبيل المثال يتم مصادرة أي آلية تقترب من المناطق سي، وكما تعلم المكبات، يعني إغلاق المكبات الموجودة في داخل هذه المحافظة تمنع سيارات النفايات بالوصول إلى هذه المكبات. وتخيل ما سوف يتراكم من نفايات في داخل هذه المحافظة. طبعا سيارات النفايات، أي سيارة تقترب من أي مكب لا يريدون أن نستخدمه، بالذات المكبات القريبة من مستوطناتهم، يتم مصادرة هذه السيارات أو معدات البلديات، سواء البواقر أو الشاحنات التي تدخل إلى المناطق سي، يتم مصادرتها ويتم حجزها ويتم تغريم البلديات مبالغ طائلة لاسترداد هذه المعدات. هذا يضيف عبء كبير على الهيئات المحلية. طبعا يعني أكبر الهيئات المحلية قد يتواجد لديها معدة أو 2 من الجرافات أو البواقر، عندما يتم مصادرتها أنت شليت البلدية بشكل كامل. لكن البلديات يعني تحاول أن يعني تتأقلم مع هذا الوضع وأن تستمر في خدماتها. يعني لن يثنينا ما يجري من اعتداءات، لن يثنينا ما يجري من منع للوصول إلى المناطق سي أو خدمة المزارعين في هذه المناطق. ولدينا قصص بطولة لدى مزارعينا بالرغم من الاعتداءات، بالرغم من المضايقات المستمرة من قبل المستوطنين منذ 4 شهور وحتى اليوم، إلا أن المزارعين مستمرين بالوصول إلى أراضيهم، مستمرين بالتمسك بحقهم بخدمة هذه الأراضي والاستثمار فيها وزراعتها وخدمة أشجار الزيتون وغيرها. ونحن كهيئات محلية أيضا مستمرين في دعم مزارعينا وتقديم ما يمكن أن نقدمه لمساعدتهم على الصمود والبقاء في هذه الأرض. وذلك يقودنا إلى السؤال التالي أستاذ عبد الكريم. حجم المصادرة خلال الأيام الماضية في ديرستيا كان هناك مصادرة أكثر من 150 دنما، وفي قراوة بني حسان أيضا كان هناك مصادرة. مناطق عسكرية مغلقة، أراضي مغلقة أمام المزارعين منذ أكثر من عام. هناك يعني واضح أن الاحتلال ليس جديد ما يقوم به من عدوان على الأراضي، لكن هناك تزايد في حجم المصادرة والتوسع الاستيطاني الذي بات. يعني محافظة سلفيت اليوم نتحدث عن آلاف الوحدات الاستيطانية والأراضي الزراعية وقوانين عسكرية جائرة بحق المواطنين وأراضي المواطنين التي أصبحت عرضة لعنجهية الاحتلال وعدوان وإرهاب المستوطنين، كما يحدث في منطقة الرأس، منطقة بمساحة 8,000 دنم اليوم أصبحت مهددة وفارغة من المواطنين. كان يعني خلال الأيام الماضية مهاجمة من المستوطنين للمواطنين في هذه المنطقة وإطلاق الرصاص بقصد القتل. يعني خطورة ما يقوم به الاحتلال من عدوان على الأراضي. اليوم أصبحت أراضي سلفية تتقلص فعليا
تحت وطأة المصادرة والقوانين العسكرية؟ يعني هذا مخطط قديم، ربما بدأ يعني كان قديما قبل هذه الحكومة المتطرفة، ولكن لاحظنا هجمة مسعورة من قبل هذه الحكومة. الحكومة الإسرائيلية خصصت مئات الملايين من الشواكل لدعم البؤر الاستيطانية الجديدة ولتوسعة المخططات الهيكلية للمستوطنات في هذه المحافظة. هذا مخطط ليس جديد لمصادرة الأراضي في محافظة سلفيت، وكما تعلم أخي محمد يتعاملون مع سلفيت ومحافظة سلفيت بأنها شرفة تل أبيب. يعني يريدون مصادرة أكبر كم ممكن من الأراضي، ويريدون الاستثمار واستغلال هذا الظرف الحالي بأنه قد يكون الناس مترددين في بعض المناطق من القيام بفعاليات. المقاومة الشعبية يعني تراجعت وتيرتها، ليست كما كانت بالسابق. هم يستغلون هذا الظرف، يستغلون ظرف الحرب على غزة، ظرف العدوان الموجود الحالي على الشعب الفلسطيني، ويعني يستمرون في التهام وسرقة الأراضي وتجريفها وخلق وقائع جديدة على الأراضي الفلسطينية في هذه المحافظة. ديرستيا ليست آخر يعني قصة في محافظة سلفيت، ديرستيا وكراوة وفرخة ويسوف وغيرها من القرى يتم يوميا توسعة شوارع، يتم توسعة للمستوطنات وبؤر استيطانية جديدة. يعني هم يخططون للقضاء على الوجود الفلسطيني وحصر هذا الوجود فقط في داخل التجمعات السكنية الفلسطينية. أما ما تبقى من أراضي فهم يريدون السيطرة عليها بشكل كامل. يعني وأنت كرئيس لاتحاد الهيئات المحلية أيضا هناك يعني أكيد وضعتم خطة لمواجهة هذا العدوان الذي طبعا فاق قدرات الهيئات المحلية، لكن هناك يعني إمكانيات وهناك أيضا خطة موضوعة. تحكي لنا عن خطة الهيئات المحلية بشكل يعني عزيزي محمد، سواء كاتحاد بلديات أو حتى على المستوى الرسمي، يعني صندوق البلديات والذي يرأسه معالي وزير الحكم المحلي، هناك خطة وهناك موازنة مخصصة للعمل في مناطق سي، بالرغم من صعوبة أو ربما في بعض الأحيان استحالة العمل في هذه المناطق، إلا أنه هناك موازنات خصصت. قدمنا العديد من المشاريع، والاتحاد كاتحاد بلديات يعني خصصنا بعض المشاريع خاصة بدعم الهيئات المحلية الصغيرة التي لا يمكنها أن يعني تنفق أو تقوم ببعض المشاريع على نفقتها الخاصة. يعني خصصنا بعض المشاريع الصغيرة التي قد تساعد هذه الهيئات على القيام بهذه المشاريع ودعم المناطق سي. وكما أسلفت أخي محمد، هناك برنامج حكومي، هناك برنامج في صندوق البلديات لدعم مشاريع المناطق سي التي نأمل أن نتمكن وننجح في إنجازها في هذه المناطق. يعني أكيد بتحب توجه رسالة للمزارع، خاصة يعني نتحدث عن المزارع وهو يعني ممكن الأكثر تضررا في محافظة سلفيت بشكل خاص، خاصة وأنه نتحدث عن 70% من أراضي محافظة سلفيت اليوم مهددة فعليا من قبل المستوطنين، خاصة جزء من هذه المساحة تم مصادرته للمستوطنات وما يحيط بالمستوطنات، والتي أصبحت اليوم هي بؤر لعدوان واعتداءات المستوطنين التي تتزايد. يعني يوميا يسجل اعتداء على المزارعين الذين يواجهون يعني بأيديهم العارية بأكفهم العارية فعليا هذا العدوان وهذه الجرائم التي يقترفها المستوطنون في عموم محافظة سلفيت من شرقها إلى غربها. بالأمس كنا في ياسوف وشاهدنا ما يقوم به المستوطنون. الأراضي أصبحت فارغة أستاذ عبد الكريم اليوم من المزارعين، لكن هناك تحدي كبير للمزارع الفلسطيني للتواجد في أرضه رغم الإمكانيات القليلة، لكن الإرادة قوية والعزيمة والثبات واضح في أراضي محافظة سلفيت رغم العدوان والإرهاب اليومي، وحتى وصل إلى حد القتل كما في بلدة كراوة بني حسان. لكن ما يقوم إيمان المزارع بحقه في أرضه يواجه إرهاب المستوطنين. يعني رسالة يعني محبة وتحية اعتزاز وافتخار بكل مزارعينا الذين لديهم العديد من قصص البطولة التي نعتز فيها في هذه المحافظة. والحقيقة أخي محمد يعني لقد اكتشف المواطنين
الأهمية الكبرى والقصوى للأرض، بالذات بعد يعني توقف العمال عن العمل في داخل الخط الأخضر وفي داخل المستوطنات. اكتشفنا أهمية هذه الأراضي وأهمية ما يمكن أن تعطي لنا. وأوجه رسالة أخيرة لمزارعينا بأن لن نتركهم وحدهم، وسنكون في كل الهيئات المحلية إلى جانب مزارعينا لدعم صمودهم وثباتهم على أرضهم التي لن نتخلى عنها ولن نغادرها بإذن الله حتى تحقيق حلم الدولة بعاصمتها القدس. أخي محمد، المزارعين يعني حاليا صعب أن تتحدث عن شريحة معينة تعاني من ويلات ومن كراهية الاحتلال. كل الشرائح الشعب الفلسطيني حاليا تعاني، يعني لم يسلم التاجر ولا المزارع ولا العامل ولا حتى أي مواطن عادي أو يعني يعيش في منزله من اعتداءات ومن وحشية الاحتلال في هذه الظروف. ولكن يعني الشعب الفلسطيني كل يوم يوصل رسالة إلى الاحتلال وإلى العالم بأن هذه أرضنا، هذا حقنا ولن نتنازل عنه، وسنبقى ثابتين على هذه الأرض حتى تحريرها وكنس المستوطنين منها وإقامة الدولة الفلسطينية وعاصمة القدس الشريف بإذن الله. شكرا جزيلا لك الأستاذ عبد الكريم زبيدي رئيس بلدية سلفيت. يعني مشاهدينا الكرام، حجم الإرهاب والتدمير الذي يقوم به الاحتلال في محافظة سلفيت والاعتداءات التي سجلت خلال الشهر الماضي، أكثر من 300 اعتداء سجل في محافظة سلفيت. تنوعت هذه الاعتداءات بين إغلاق للطرق، تجريف للأراضي، مصادرة للأراضي أيضا، وقرارات عسكرية بإغلاق بعض المناطق، إغلاق الطرق أمام المواطنين بالبوابات والسواتر الترابية، اعتقالات واقتحامات ليلية التي تتواصل بشكل يومي. وطبعا لا ننسى الحواجز التي يقوم الاحتلال بنصبها على مداخل القرى والبلدات، والملاحقة اليومية للمزارعين في أراضيهم. وطبعا لا ننسى التدمير الذي يقوم به الاحتلال في أراضي محافظة سلفيت والتلويث الكبير للأراضي من خلال ما يقوم به من سكب للمياه العادمة على الأراضي. وطبعا كل ذلك في ظل أيضا إرهاب للمواطنين ومحاولة لإفراغ الأرض من أصحابها بما يصدره الاحتلال من قرارات عسكرية جائرة بحق المواطنين. هذه القرارات وهذه التصنيفات للأراضي فقط تخص وتطبق على المواطن الفلسطيني والمزارع الفلسطيني، في حين تستباح للمستوطنين. نتحدث عن هجمة استيطانية غير مسبوقة على أراضي المواطنين. أكثر من 26 مستوطنة جاثمة على أراضي محافظة سلفيت تلتهم أكثر من 40% من مساحة هذه المحافظة التي أصبحت كمناطق معزولة. وهذا هو ما يسعى الاحتلال إليه، عزل محافظة سلفيت وعن باقي محافظات الوطن بالمشروع الاستيطاني الذي المسمى إصبع عرائيل. هذا المشروع الاستيطاني الخطير الذي سيعزل محافظة سلفيت عن باقي محافظات الوطن. القرارات العسكرية والقوانين العسكرية وما يقوم به من مصادرة للقرى والبلدات، لأراضي القرى والبلدات، هدفه عزل هذه القرى والبلدات عن بعضها البعض وجعلها مناطق معزولة. نشاهد إغلاقات الطرق، وطبعا هناك أيضا مدخل مدينة سلفيت وبلدة كفر الديك وبروقين وحارس ما زالت مغلقة منذ حوالي 3 أشهر. هذه الإغلاقات التي تكبد المواطنين المعاناة في التنقل بين قراهم وبلداتهم. عدا عن أيضا نتحدث عن الأبراج العسكرية التي نصبها الاحتلال على مداخل هذه القرى، والكاميرات كاميرات المراقبة التي تراقب حركات المواطنين داخل حتى منازلهم، وطبعا موجهة تجاه منازل المواطنين. نتحدث أيضا عما يقوم به الاحتلال من عدوان كبير على أراضي المواطنين خلف جدار الضم والتوسع.
آلاف الدنومات أصبحت اليوم مهددة بالتدمير جراء ما يقوم به الاحتلال من منع المواطنين من الدخول أو الخروج إلى أراضيهم. عدوان كبير تشهده أراضي محافظة سلفيت كباقي محافظات الوطن. إلى هنا مشاهدينا الكرام نأتي إلى نهاية هذه النافذة. كنت معكم من محافظة سلفيت والتحديات الكبيرة التي تواجه الهيئات المحلية جراء عدوان الاحتلال على قرانا وبلداتنا. لكم التحية مني ومن طاقم العمل. إذا تابعنا هذه النافذة مع مراسلنا من سلفيت محمد شتي حول معاناة المواطنين في سلفيت.